تشاهدون هاي اخر شهيد سقط بالتظاهرات اللي اطلاقات بصدره كانت ننستشهد، واخر جثة تم استلامها من الطب العدلي بهذا المكان وراح يتم تشييعها بهذا المكان. مثل ما تشاهدون الصورة واضحة وحيه، حتى لا احد يقول انه ماكو قتلى وماكو اطلاق نار.